جيتي في يوم بتعملي سونار بالصدفه فالدكتور قال لك ان عندك ورم ليفي. طبعا انت اول ما سمعت كلمه ورم اتخضيتي وقلقتي وانزعجتي. انا دكتور احمد بدر الدين، اخصائي الامراض النساء والتوليد والحقن المجهري، وجاي النهارده في الفيديو ده اهدي كل الذعر اللي جالك اول ما سمعتي الكلمه دي. اولا الاورام الليفيه دي من الاورام الحميده، يعني بتخرج من العضلات الملساء الموجوده بالجسم من اماكن مختلفه، بس اكتر مكان شائع هو الرحم. الاورام الليفيه موجوده عند معظم الستات في مراحل عمريه مختلفه. ممكن ست تعيش عمرها كله بيها من غير اي مشكله ما دام مش مأثره على اي حاجه من اللي هنقولها دلوقتي. وزي ما انت اكتشفتيها صدفه، هي فعلا بتعرف انها موجوده عندك بالصدفه، الا لو قررت تفصح عن نفسها شويه اعراض زي دي: كبر حجم البطن او تاثير ضغط الورم الليفي على الاعضاء المجاوره زي المثانه والقولون. الدوره الشهريه بقت بتيجي بزياده شويه او عدد ايامها كتير، وفي الحالتين ممكن يؤدوا الانيميا، تاخر الانجاب او الاجهاض المتكرر. هنيجي للسؤال الاشهر: هل الاورام الليفيه بتاثر على الحمل؟ في الحقيقه الاورام الليفيه ممكن فعلا تاثر على الحمل، لكن دي في حاله ان الورم داخل تجويف الرحم. لكن مش داخل تجويف الرحم ممكن ما ياثرش بشكل كبير، ونشخصه من الاورام الليفيه من خلال السونار المهبلي او اشعه ثلاثيه الابعاد على تجويف الرحم. اهميه العلاج السريع ان حجم الورم الليفي ما يزيدش، يعني لو الاعراض بسيطه حجم الورم صغير هنتابع كل 6 شهور ونشوف ساعتها، مش هنقلق ولا نعمل اي تدخل. لو الاعراض متعبه لكن انت ما عندكيش رغبه في الانجاب مره تانية، ممكن ناخد علاج هرموني او يتشال بالمنظار من غير اي جراحه نهائي. اما لو انت بتخططي للحمل وفي اعراض كتير مأثره عليكي، ففي الاخر الاشعه والسونار هو اللي بيحدد العلاج المناسب لكل حاله. اهم حاجه انك تكتشفي، متاخريش وتتابعي، وما تقلقيش من اي حاجه، وجودي هنا عشان اطمنك.